السلام ومرحبا بكم معنا اليوم في فلوق جديد. اليوم غادي نديكم واحد البلاصه زوينه ان شاء الله. المهم كنتمنى تعجبكم. اليوم عندنا الضياف جاونا من بعيد، الناس كنبغيوهم بزاف وعزازين علينا بزاف بحال العائله. المهم كنقول لكم تبعوا معنا باش تشوفوا هاد النهار هذا كي غيدوز ان شاء الله. راني عارفه قلت عليكم بزاف. المهم بقاو معايا. سبرديله هذا ديال السبور. المهم كيما كان ماشي شغل ناحيه هنا الوسخ كتوسخ، جاكيطه سخونه شي سويت من التحت. شي اللي كاين هذا يا ديال البارح هادو بقيت مخليهم اليوم لحد ما كاين حد. يلا تبعونا. السلام عليكم خوتي حبابي صحاباتي كلشي، كان مع الوليدات الصغار والكبار كلشي تنسلموا عليكم كاملين. وحنا كنموتوا بالبرد، راه حنا خلاص بحالنا بحالكم، كلشي كيموت بالبرد. وحنا خرجنا دابا نديروا معكم واحد البلوك مع ولدي الكبير. ها هو سلام. مذكورة في القرآن ولا ماشي هكذا؟ لا يا ربي تسامح لي اخوتي، انا ما عارفش لا بزاف، مذكورة في القرآن. ولكن الله يسامح لنا من الوالدين داكشي شويه اللي يعلمونا. انا كنقول انا سامع والآخرة خير لكم من الأولى وزيدوا نتلاحوا الآخرة. المهم اليوم كيما بان لكم راه ماشي انا هي بروتاغونيست ديال الفلوغ. ها هي كاينه ماما وخويا اليوم فلوغ زوين ان شاء الله. المهم حنا كندورو كنذاكروا. المهم راك عارفين ما حدكم كتكونوا كتمشاو ما حد كتجيك الهضره في مخك، كتبقى غادي كتذاكر، حيت المشي كيخلي الانسان يفكر، يبقى كيتذاكر وكيجبد دقه بدقه الموضوع. يلا خليكم معانا. وسبحان الله كل ضيف عنده رزقه، يعني كل ضيف كيجيب الرزق ديالو. واخا تكوني انت في هذاك المومنتو ما عندكش يعني شويه مزيره وكيجي عندك بنادم سبحان الله كيجيب البركه ديالو وربي كيفتح. والنبي صلى الله عليه وسلم قال لك حيت كتسد الباب على الضيف كتسد على رزقك. وكاين عاوتاني شي ضيف ديال مو منحوس، واخا يكون من حسن انت تستقبلوه. لا نستقبلو مرحبا به. قبلو. عاود عندك عاود تكون عاوتاني انت تما لا بريه لا تليفون وانا عارفك راكي تما. لا اجي لا مرحبا بك لا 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 لا, لا. وكاينين اللي كيتخلعوا ديما يقول لك انا ما كاينش، انا مسافر، انا غادي نمشي لهاد البلاصه. ولا يجي شوفي اللي ليها ليها، ولا يجي ويقول لك يلاه نمشيو نشربوا شي قهوه وحكا وشكرا وهادي مرحبا نشرب قهوه معاك ونقدر الظروف ديالك. لا ولكن ملي كتجي عندي اخويا كنخلي ما كندير وما كنديرش داك الشيء بالنسبه باش منين يجي عندي دير لي. لا والله ما كنديرو باش دير لي، ولكن منين كنجي وكنشوفك انت اكرم الضيف. ولكن منين كنجي عندك وكنشوفك انت فريمون ماشي حتى لهذاك النيفو، رانا ما درتوش باش دير لي، ولكن قلبي كيضرني. واخا ما ديرليش غندير لك، لان انا ما نعرفش ما نديرش داك الشيء. ايوا سمحي انا كاين شي وحدين طلعوا لي في قبوي. ايوا اللي طلعوا لي في قبوي كتقيل كدير دير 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 وانت كتكون تما. اخويا واش انا صايم تزلف صايم وبعيد على والديا تزلف هاد الحريره ما قالكش اجي الدوقه. هذاك عاوتاني مسكين ما تلوموش، هو تربى في داك الاصل، هو ما تلوموش، هو مسكين تربى ما يخرج لا زلفات الحريره لا تمره، ما كيعرفش هذا الشيء. ماشي كنا مسلمين وضيفه النبي 3 ايام على حسب الترابي فين تربى مع والديه، تيسمعهم تيكذبوا كيقولوا ما كاينينش، وتيسمعهم تيقولوا بزاف د الحوايج. كاين بحال دابا اللي كيكون عنده تربيه اسلاميه، ولكن زعما كاين كياخذ منا غير اللي يبان له اسلام مزيان اللي يعجبو منه وكيدير منه كيكون منه نفسه. كاين اللي كيحسب لك الضيف عنده كيحسب له حتى داك الشاشي ديال الطواليت دار له السرط. Oh my god. الله يستر. انا دابا كي كنهمني ما نمشي عنده. انا بعدا الضيف اللي كيخرج الكالكولادوره ولا كيبدا كيقول لك حكا اش كيقول لي، واش كان قال لي هذا كان قال لي نسيت والله. قال لك قول لي راه انا جاي باش نزيد فلفل، الا كنت داير 2 غندير 3 ندير 3 د الفلفلات اون بلوس بخيطاريانو. وكاين اللي عاطيك الدين والحديث وكل شيء وما يبغيكش تجي عنده، وكاينين عاودوا شي بعض منهم تيبينوا لك هما راهما زوينين وظريفين وما راه والو. ما كاينش من هذا الشيء. والله لا يبعد علينا ولاد الحرام. هذا الشيء اللي كاين. انا كنت باغا نعرف واحد الموضوع. شنو هو؟ واش كاين تبرقيق عند الرجال؟ ايوب كاين تبرقيق عندكم؟
تبرقيق يعني بنادم كيوصل الهضره ضروري. هذاك ديال التوصال وتيجيب لهم الله انت راك خلاص واكل شي خميره واكل الخميره في مخك ما كتفهمش. كيجي كيكون معاك كيهضر معاك بالادب وانت كتبقى تتسرسر له داكشي اللي بغيتي، داكشي اللي ما باغي اللي باغي يوصل كتسرسر. هو كيمشي معذب تيبقى يقول له راه قالوا كيعجبوني بحال هادوك. كنقول له داكشي اللي بغيت يوصل لاوترا بيرسونا كنقول له حيت كامل. انا داك البركاك هو اللي كنبغي نقول له باش يمشي يوصل يسرسر. هو مسكين كيبقى يتعذب، كيبقى غادي جاي تيقول لك انت كلام ويمشي يقول له عاود هو داكشي هذا. بزاف هادو شي مواضيع ما تخرجش منهم، الا قبضتيهم ما تخرجش منهم. انا كنقول له يقول الاخر لا جاك القراص قرصو وجلسو حداك. ولكن كنقول حاجه، عارف شنو هي الحاجه اللي ما كتعجبنيش؟ هي منين الواحد كيجي كيقول لك، سمح لي نبدل لك الموضوع ديال اليوتيوب ديالكم اخوتي ديال هذا الفلوق، ولكن انت ما علاش هو موضوع بنادم كيجي كيقول لك اخويا ما عنديش سلفني. انا داك كيعجبني. علاش؟ كيعجبني باش كنعرف تماك الصحبه، كنعرف الثمن ديال الصحبه. سلفني اخويا واحد 100 الاورو، واحد 200 اورو تتسلفها له. كنقول له الا عندي هاك اخويا مرحبا. كنخليه كننساه ما كنقول له والو باش نشوف صراحه الثمن ديال هذاك الصحبه ديالي. واصلا تما فين كتبان الصحبه؟ اكزاكتامنتي. كتشوف هذاك بنادم على 100 الاورو كيولي حاشاك يا ربي تسامحني بحال شي قرد كيهرب وكيبقى يهرب. غادي كيتخ ما تيبقاش يهضر. انا بغيت غير الانسان يكون كيفكر باللي انت راه عندك مخ وهو عنده مخ. كيجي قدامك لا هو كيفكر انت عندك، هو عنده مخ وانت عندك هو كيفكر طل. باللي انت راك مطمس ما كتفهمش، هو راه كيوقف حداك. وليتي تشوفي راه كامبو. حيت انا غادي تجي تقول لي سلفني 100 ولا 200 وغنسلفها لك، وانت صحاب غادي ترجعها لي. مره جاي تجي تقول لي خلي لي 500 غندير انا. ما غنعطيك صافي. لا ما غتعطيش. عطيتك 100 ورديتيها لي. رديتيها لي. وغادي تولي تجي عندي مرتين تقول لي خلي لي 300 غتعطيها لي وتولي تردها لي، وتقول لي المره الثالثه تقول لي خلي لي 1000. لا صافي ساليتي عاوتاني بانكا. المهم كتعطيه. المهم فهمتيني. ولكن بنادم تخليه 100 وعلى 100 ولا 200 ولا 300 ولا 100 كاع، وكتشوف بنادم كيولي كيتبدل وجهه، مابقاش كيكتب لك. كتشوفه في الزنقه كيبدل الطروطوار. وهذا الماسك نفعهم بعدين. الماسك نفعهم بالله. الماسك غيتخبى فيه. بونش لاين الماسك غادي يتخبى فيه. وحتى البركاك راه خصو ماسك يطلعوه حتى لهنايا، وخصو يفهم باللي راه هو داكشي اللي كيديرو راه عارفو، لان المخ اللي عندك انت راه عندي. دابا انت صاحبي وانا صاحبك وسلفتك 300 ولا 200 ولا 1000، ونصون فوت سلفتك الفلوس اللي كان وما عندكش، وقلت لي غنردهم لك في راس الشهر وانت مقطع. انا وقعت لي تسلفت من عند صاحبي، سلف لي الفلوس، وصل النهار اللي قلت له خاصني نردك وما عنديش. اش غندير؟ غتقولها له. غنقلب وجهي؟ لا غنضحك له، غنكتب له، غنقولها له نيشان. غادي نمشي عنده نقول له نهضر مع نيشان، هو مشغول خدام، نكتب له شوف اخويا راه غدا النهار ولا اليوم النهار راني جريت تعيد جريت وما وصلتش. الرجوله قدر ظروفي، انت راك صاحبي وراه ما طلبت منك السلف، انت راك حتى عندي الكونفيانسا معاك باش نقول له هذا الشيء. اسمح لي حبيبي اش كاين واش كاين داكشي نيشان. ماشي ما غنقول والو ونسكت وعاد من الفوق غنشوفك داخل وخارج وانا غندور وجهي وغنجري وحنا نبقاو لاعبين حابه. وهادي راه ما فيها لا رجوله لا رجوله لا انوثه. خاص يكون عندك، خاصك تكون عندك الكلمه وصافي بوان فينال. الحاجه البنات اللي سلفتهم خرجوا احسن من الرجال ياك بعدا. بنش لاين. ودابا حنا في هذا الشيء كنهضروا معكم كنطلبوا من الناس المنافقين وكل شيء فهموا البشر راه مخ كلنا عندنا بحال راه كنفهموكم. كاين اللي كيخليها دوز. هي كنميكوا عليها المنافقين راه حنا كنفهموا، تطلع معنا الزبيبه كنصدموا على الزبيبه تطلع معنا الحلاوه، كنفهموا البركاك، وكنفهموا راه اللي بغيناه يوصل كنوصلوه للبركاك باش يوصل كل شيء، واللي ما بغيناش يوصل كنخبلوه مخبع ما كنقولوهش. بارك يلا بارك. عشا اي طلع من تماك porque ahí se ve que es mejor que aquí, يلا وانا قلت طلع من تماك راه سهله.
اختي تلفنا شوفي شوفي ماس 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 رجليه غرق في شي بلاصه دوك انا كنسمعوا لا حنا تلفنا اه ما عندي وما عنديش ما كاين لا كوبرتوره لا خي بي اس لا لا والو من هنا غندوزو من هنا يلا سير يلا بسم الله الخريطه غير في عيني ما تنساوش راه عندي واحد الكلاوسوله في الكونتراتور ما يمكنش ندير اكتيفيتي دريه تهرس لي شي رساله تقعد مرونين العالم